قال ساقله ليا بحال هكا اسماء. خالد راه كنعيش انا ظروف صعيبة، راه كنت شوف خويا شنو داير ليا في الدار، راه مخرج مني الزيت البلدية، راه ندوز عليه العذاب. ما فهمتيني من نهار ما تباك وانت بحال هكا، خويا معيشني، خويا داير ليا، خويا في واش انا بنت الناس باغي شي حاجة ما هياش، انا باغي الحلال. من النهار اللي مات بابا وانا في المشاكل معاه، ولا كنهضر كيقمعني، كيبغي يضربني، ما كيخلي ما كيدير ليا، جاب الصاله ديالو كلها عليا ولا حاقرني. بابا اللي كان رادعو الله يرحمه هو مشى، دابا ما كاينش هو، ما كيخاف من حتى شي واحد من غير با. نقول لك واحد الهضرة سمحي لي عليها، خوك شمكان من الاخر، خوك داير فيها زعما طاغية، وكان كيعرف وراه باغي لك الخير. انا راه باغي غير الحلال، ما باغيش شي حاجة ديال الحرام. وراه ما كيعطينيش حتى فرصة انني نتحاور معاه ولا وراه كيدخل بالعصا وكيخرج بالعصا، وكنهضر معاه يدفعني، يعايرني، يقمعني، وما عنديش الحق في حتى شي حاجة. شنو هو الحل؟ ما عرفتش. ها؟ ما عرفتش شنو هو الحل، ما عرفتش. غنبقى نشوفك بحال هكا انت كتعذبي في دارك وما شايف فيك. شنو غادا ندير؟ نخرج من دارنا؟ فين غادا نمشي؟ نكذب عليك بنت الناس، انا راه ما غنتخلاش عليك. الا هاد خوك كيحسب راسو شي حاجة انا راه معاه باش ما بغى. وصافي الا كنتي بصح ما باغيش تخلى عليا، غير ما تخلينيش، وقف معايا تنتجمعوا انا وياك في دار وحده تحت من يا بنت الناس الله يهديك، فين غنخليك؟ انا راه باغيك وكنت باغي، ما باغيكش كون راه خليتك شحال هادي. تبقاي تقولي شي هضره كاع ما كاينه كاع. خالد راه انا كنبغيك. هاد خوك خاصنا نديرو ليه شي حل. فراسك واحد الحاجة، انت الوحيد اللي بقيتي حنين فيا في الدنيا من ورا بابا. انا عارف هادشي، هادشي علاش مصبرني عليك، عارفك ما كاينش اللي غيشوفك وما كاينش اللي يعقل عليك. انت الوحيد اللي على قبلو انا صابره وساكته ومستحمله ومكمله، اما كون شحال درت شي حاجة في راسي. اش غديري في راسك؟ شوفي غوباش ما كتعجبنيش، انا كنبغي نشوفك ضاحكة ناشطة، ما تبقيش ليا بحال هكا. الله يحفظك اسماء. وصافي. لا اله الا الله محمد رسول الله. كتبغيني؟ مانور فين حشيش؟ شي قرية غدا نجيب لك فلوس اخويا مانور. بقى ما زرعتوش في السطح. خويا الله يحفظك، شي وانا اللي يدخل عندي عطيني. شو انا جيت عندك شعملتي معايا ديما تقول لي شم دابا ولا عيقتي عليا، ماشي ديما هاك شم هاك شم. ما عنديش اخويا مانور. اخوك انا عاوتاني ما عنديش. ما عندكش فلوس؟ حتى انا ما عندي. ولكن راه والله شي نجيب لك مانور، انت عارف. عارفك غتجيب ليا، ولكن انا من يجي عندي سلعه نقول له تسنى تيجيب ليا انا الجلالي، والله يرضي عليك اصاحبي. ما عنديش. عطيني نص غرام. ما عنديش. الله يحفظك مانور. بلا ما تبقى فارع عليا راس، وسير دور الله يرحم لك الوالد. سير راه يجيو مالو راه نقول لهم كنتي معايا، وسير الله يرحم لك الوالد. لا جيتو بليتك باش تجي عندي ونسيرك على اودي سير. هادو خاصهم شي مسحه، هادو مسحهم الوالدة مسحهم. وما يمشي. انا عرفت. طيبة. عامل تحتي لي على يدي وبستاليه وقلت يا ميمتك انا عارفاك باقي شي حاجة. هاتي من الاخر، خلا احمد زكي هاتي من عزيز الاخر. عليك ولا ما عزيز؟ اخ ها واخا عزيز عليا. نعم اولدي. والمرحوم وصاك عليها. ويلي وصاني عليك امك. الوالدة خاصها ويلي. واحد 300 درهم. بقيتي تغوتي انت، ما تبدي ديري لي هادشي ديالك الوالدة، بقيتي تغوتي عليا. لاتي 300 شحال من وراها من zéro؟ وانت شحال من وراها من zéro؟ ثلاثة الزيروات. الله يا حنين الله جيبها جوج ليا. زيروات الوالدة الله يهديك، راه 300 6000 ريال. انت ما كتصحابيها 3000 درهم؟ الله يهديك. خويا كاين جوج زيروات، كي zéro كي وانت ثلاثة. راه كاين صحابك بزاف ديال ال zéro. جيبهم الوالدة خلينا ليا. من هاد الهضرة هادي. واخا نعم اخويا راه من تعلمت. اخبارك غنولي نشرمله بحالك. 300 درهم نمشي نشري واحد اللعيبات ونلف فيهم نبيع. ندبر على راسي نجي نربحك. شنو هما الصنادل؟ سير هو داك تفلى عليا دابا لا الصنادل السراول غيجيبوا ولا لي. هادشي غير اللعيبات عندهم غنبدل واحد فيهم اللعيبات شنو ديال هما؟ التليفونات كيديروهم فهمتي، كتحط التليفون فهمتي باش كيعطيو واحد الجمالية زوينة فهمتيني. مسكين الجمالية. شنو هو دابا الوالدة غتعطيني 300 ولا غنو؟ ما عنديش. الله يحفظك. وتقول الله يحفظك. بغيتيني نخرج ندبر عليها الوالدة، بغيتيني ندير شي motif الوالدة. انت دابا علاش نقول لك واش ملي كتقول لي نخرج ندبر عليك كتخلعني؟ انت راه دبرتي عليها راه غتجيبها في راسك، سمعتي ولا لا؟ كيما درت معاك واحد. وراه انت كتدخل لي هاد الدخلة هادي دابا كون بحال عطيك. كتركب فيا الخوف باش انا نخاف ونعطيك. دابا كون عطيتيني 300 درهم كون مشيت بحال هادشي، انا دابا ما بقاش لا نزيد حول معاك ولا الهضرة. قوة. وانت كتبقاي تجبدي فلاستيك ما سير اخويا راه تحت التليفون، سير تاع الدار. راه ديك الروية. سير الله يخليك ليا. ويه. الله يجعلك من اهل الجنة ان شاء الله. يا ربي امين. وسير اخويا الله يهديك، الله يبعدك عليا وتجي شي وحده تديك عليا وعار ربي. السلامة. الله يسلمك. فين؟ تعطلتي. بغيت نقول عاوتاني. سولتك فين تعطلتي. جبتي لي اللعيبة. والله الناس كيجيو كيديرة لاباس. لا ما صدت عليا راسي بهاد الهضرة ديالك. شنو هو، جبتي لي اللعيبة ولا لا؟ اه. يلا غير. راه. صافي خليهم تنخرجوا، عطاهم لي. فين؟ بعد فين تعرفت باني جبت فلوس؟ واش غنعاودو نفس السيناريو؟ مش مالك؟ فاهمه فيك والو انا. واش كلمات؟ جبتي الفلوس؟ شنو همك الفلوس؟ من جي ونقول لي من جي. من دارنا، هزيتهم من دارنا. منين غنجيبهم؟ انت كتاخذهم معاك، كتسول على منين جبتهم. صايب. بغيت غنعرف ثاني هذا الوضع غيبقى غادي. صافي شي عارفاني انا باغي نتزوج بك وراك عارف ما خدام ما والو. هي ولاني تاني انت انا غنبقى صابره على هادشي، تاني انت غنبقى نهز لدارنا، تاني انت ما غتبقى ما خدامش. صافي دابا غتبقاي داويه. انا ساكته. باش انا جيت ريحت معاك دابا باغي فلوس غادي ديري لي دربوقه. انا ساكته حيت ملي جيتي ما سولتيش عليا، انا ما سولتي لا انا كي دايرة لا توحشتيني لا والو. اول حاجة واش جبتي اللعيب؟ راعي شوية لهضرتك وعرف كيفاش كتهضر معايا، حيت هادشي ما بقيتش غادي نستحملو انايا. الا استحملتك مرة وجوج هادشي ما كيعنيش انني ديما غنبقى صابره على هاد الوضع. عارفاني تنبغيك. صافي حبيبي نبقاو ديما نبقاو نتناقلوا انا وياك. انا انا كنبغيك داكشي علاش صابره، ولكن راعي المشاعر شوية. صافي حنا نعاودوها لك، نعاودوها لك. صافي تبقاي داويه صافي. انت شو دابا كيفاش كتهضر معايا؟ شو باقي دابا كيفاش كتهضر معايا؟ انت عارفاني ما كنعرفش ندوي انايا، خضر باش نبقى ديما نقول لك انا. وخضر خصك طيب. نوضي نوضي يلاه نمشيو، بقاو نوضي نوضي. يلا صافي نبقاو جلسنا. نزيدو في الهضرة، نوضي يلاه نمشي. يلا جلسنا. نوضي. الصبر من عندك اسيدي ربي. ايش فين غادا؟ شنو؟ فين غادا؟ غادا خارجه. فين خارجه؟ خارجه. فين؟ مع صحاباتي. عندك تعطلي؟ ما غاداش نتعطل. عرفتي نبقى نحصل عليك شي حاجة والله شي نحيد لك ودنك. واخا حيد ليا ديك الساعة تنيفي. شنو؟ خصني شي 100 درهم تنعطيها لك. ما عنديش. باش ما عندكش؟ ما عنديش. مشي انا غدا نعطيها لك. ما عنديش. انا كان ماشي هذيك. غادا الله. بعد مني، سير من الجقير، حشومه على عراضك، كبر مني لا في الطول لا في العرض. ما غتخرجيش. صافي وطلق الساروت. يلا خرجتي يلا. دابا شنو؟ طلق الساروت بركة من ديك البساله ديالك، عطيني الساروت. والله ما تعطيني 100 درهم لا خرجتي. ما عنديش 100 درهم، انا ما خداماش. ما غنعطيكش، ما ما غنعطيكش. غتخرجيش. عطيني الساروت. لا. عطيني غنبقاو الساروت. هنا ما تخرجيش. عطيني الساروت خليني نخرج نغبرز لاتي من الدار. 100 درهم غدا غنعطيها. ما عنديش. انت تبارك الله كتافك قد بالطول بالعرض، كطلب مني انا اللي قد البتيب انايا، طالب مني انايا 100 درهم. منين جاتني انا 100 درهم؟ انا بحالي بحالك. غنضربك. علاش غادي تضربني؟ هذه 100 درهم صافي، 100 غدا غنعطيها لك صافي. ما عنديش من الطليب، كنشفق عليك باز لوجهك والله حتى باز. صافي انت واش ما كتمركش؟ انت اختي عزيزه عليا وكنبغيك. انا ما عزيزاش عليك، كون ما كانتش 100 درهم دابا كون راه شديتيني من شعري، انا عارفاك اش كتسوى. يلا عليك. ما عنديش. ما غتخرجي، سيري دخلي بحالك. ما غاديش ندخل. صافي غنبقاو هنايا، غتزيدي معايا شي كلمة غنولي ضارب. يلا. عطيني الساروت راه الدريات كيتسناوني. 100 درهم انا غدا نعطيها لك. شوف شي خدامه ومدبره على راسك، انا راه مريح. صافي راه هذيك ها طلقي شدي كتقطعي في القلب. دابا شنو انا خصني نخلص لا بغيت نخرج ولا شنو؟ سمعي نقول لك واحد الكلمة. شنو واش غنخلص ولا شنو؟ سيري بحالاتك. وباقي عندك الوجه تقول لي جوج كلمات، واخد 100 درهم وباغي تقول جوج كلمات، جوج كلمات سير زيدهم فك. مريض كي داير تفو. خلاش ليا حتى باش نركب. واش بالك نمشيو نريحو في ديك القهوة؟ شحال الساعة؟ يلا 8:30. ولا 8:30 راني تعطلت قفرتها. اليوم اخويا غادي يذبحني. خويا عاوتاني، خويا نتغدى بيه، نفطر بيه، نتعشى بيه، هاد خوك هذا ولا جاري ليا في الدم. حيت انت ما عارفش شنو كيطرا معايا، حيت انت ما عارف واش غادي يشدني ويعطيني شي قتله ديال العصا. يا لا لا، انا مالي ومالو؟ واش انا مصاحب معاك ولا معاه هو؟ وراه انت يا راجل وانا يا دريه، راه غادي ندخل، راه غادي يسلخني وغينوض معايا الصداع وغيشوهني مع الجيران. واش انت كدوي لي على راسك بحال راه انا هو انت؟ واسمع، الله يرحم لك الوالدين، دابا جوج كلمات، انا من اللي من تيا ما غتخرجيش معايا وما غتريحيش معايا، ما نخرج نخونك مزيانه. ولا ماشي هكا، ماشي بالطريقة، ولكن انت غير فهمني، راه انت والله ما كتعرف خويا الشيك، وكنتي كتعرفو قسما بالله العلي العظيم ما تقول لي هاد الهضرة، تقول ويا لي ريت باصلك. نشوف هاد خوك ونعرفو انايا مالو كي طير في السما تتيا تبقى يتخرب. لا لا يا ربي، النهار اللي غتلاقاو فيه ما يكونش. لا لا، انت راه ما كتعرفوش مزيان، راه ما عنده ما يخسر، راه باغي ليا اصلا السبه. انا راه غير باش نخرج عندك راه كل مرة كنعطيه 100 درهم 200 درهم باش يخليني عا نخرج، عا باش نشوف الزنقة. راجل عاد فالح في اختو. واش غنقول لك يا اسماء؟ فقستيني فقستيني يا اسماء، تجي عندي ساعة توقفي معايا وتمشي تجري، عيقتي بزاف والله حتى زدتي فيه. المهم بعدا راك كتشوفني وكتلاقى بيا وكتهضر معايا، اش بان لك دابا كون كان ساد عليا وما كتشوفنيش كاع بالمرة؟ وكان ساد عليك وما تشوفنيش بالمرة، ما غنبقاش نشوفك اصلا. وصافي دابا بلا ما تقلق مني عافاك، سيري سيري نمشي. طلعي خلينا نوصلك، سيري. وصافي ما تقلقش، انا نمشي. حياتنا عذاب، اخوك هذا ما عرفتش خرجوا لي الطبيب دواء. عندي لك واحد الاخبار واعر. شنو هي؟ شي حاجة كتفرح؟ اسماء، عمرني جبت لك شي حاجة ما كتفرحش. صراحة انت حنين وديما كتجيب لي الحوايج زوينة، عمرني شفت منك شي حاجة خايبة. ان شاء الله غنمشي انا ودارنا لداركم باش نخدم. حلو. والله العظيم. امتى؟ هاد السيمانة ان شاء الله. وديك الساعة داك خوك غيتسد ليه الفم، ما يبقاش يدوي ويقول لك حكا فين غادية وفين جاية وداك الشيء. هذيك الساعة ما غيبقى يدويني، ما غنبقى ندويه. ولا تزوجنا ما بقيش كاع انا باغا نقطع الهضرة معاه، صافي باغا نقطع العلاقة معاه، هاد الاخوة نقطعوا في الدنيا. الله يهديك، راه خوك هذا. خويا راه تكرفس عليا وتعدى عليا، خويا راه محني في صحتي، خويا راه كيعاملني اسوء معاملة، كيضربني، ما خلاش شي حاجة خايبة ما دارهاش ليا. واسماء راه غير حيت خايف عليك، تي مالك؟ ماشي خايف عليا، خويا عاش في القمع، وداك القمع ديالو الكب ديالو كيخرجوا فيا. هو دريري اللي هاد خونا كيشوف فينا، كتعرفين؟ ها؟ خويا انا نوري لامي. مزيان نمشيو نغيرو. السلام عليكم. هو دريري. لا والو اخويا، انا نجيك من نشرح لك عافاك، نشرح لك. شرحي لي اش قلت لك انا في بغى الدار. يتزوج بيا، والله الا بغى يتزوج بيا. قلت لك راه نهار نلقاك مع شي واحد اش غندير لك؟ لا يعني انت يا خويا حسن وباغي الحلال والله العظيم. ياك باغي الحلال. اخويا لا باغي الحلال قسما بالله. علاش جيتي للدار ودويتي معايا؟ على هذا الشيء كندويو عليه. والله الا لقيت شي كيقول لي باغي يتزوج بيا. انت درويش ظريف ود الناس. الله يحفظك اخويا الجلالي، غير اسمح لينا ما ديرش. هاني ويلي خويا، انت فين كتسكن انت بعدا؟ كنسكن انا. ياك مشي الله يمك خويا شو مالك؟ والله الا حشومه عليك. الله اماك يا اختي، اماك شو؟ ولا ولا عباد الله، ولا عباد الله طراوي. لا تما كيداو لك الصاك، داو لك التليفون، اشنا هو؟ اشنو؟ مال وولدك عباد الله، وولدك ما بغاش يفرقني امي، وولدك ما بغاش يفرقني. اشنو قال لي؟ وكنت غادا انا وام خالي، الدري اللي كنعاود لك عليه اللي باغي يتزوج بيا. اييه. لقاني مع ولدك وخسر لي وجهه بشي حاجة، ضربو في وجهه خسروا لي. اويلي خسرني زعما كي الله عباد الله، خسر لي وجهه، ضربو بزيزوار لوجهه عباد الله. هو فينا هوايا والدري دري ما عرفتش انا شو خليته. وتاجياه وتاجيش تاج هادشي هذا. تشوهني في الدرب. ها ولي تشوهك في الدرب، ها ولي تشوهك في الدرب. سكتي سكتي وليدة. تاش غتشوهك في الدرب؟ خسر لي وجهه امي، خسر لي وجهه. تعال سكتي سكتي باقا كتغوت. تعال سكتي، غديري خسرتيني في وجهك كي داير الصداع. يعوم بحرك يعوم بحرك. قلت لك نهار اللي غنحصلك ما تلومي راسك. واويلا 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 حرام من فعلك. الوالدة. واش الوالدة؟ راجل يخرجوا للشوارع. اش اخويا، اش نقول لك؟ شتي اخويا مني مات با كنت تسيف، فين هو الجيران اللي كسخ العرض؟ فين هو الجيران اللي كان مهدن؟ والشي ضدي، والشي ضدي. وماشي ضدك، وانت علاش خسرتي السيد وجهه؟ عرف وقف وشوف اش بينه وبينه، كره مسخرة، كره مصيه، كره شي حاجة، تعال جيتو عطيتيه. لا وي تشوهني في الدرب، يقولوا كلشي راه خد الجيلاني طايحة مع فلان. اها باش عرفوها طايحة مع فلان. واش بعيني انا مالي؟ انا جيت لقيتهم بجوجهم، مال انا جيت وظلمت هذاك السيد وشديتي وخسرتيه. وانا غنعقل عليه. عليه دابا شوف مع من وهادشي يمشي يعاون بحره، يعاون بحره. واخا لا قسني، انا قسني، لا صيفطوني الروضة. الله يهديك، شوفي راه والله تريبه الدار هذه، انا تنقول لك والله ما تقاد، قلت لك الا ما جيلاني. واش وليدي تسحرتي؟ واش وليدي تخطيتي شي حاجة اللي ما هياش؟ شكا وليدي ما بين عشية وضحى وليتي واحد اخر. لا بقاي داويه داويه، انا غنخلي لك الدار هذه. شوفي الوالدة والله تندير شي كارثة، انا تنقول لك. يا ويلي استغفر الله العظيم، خاصة الدري وكيهضر مازال من الفوق. لا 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 لا، هادشي بزاف عليا، واه المسخوطه. عجبك الحال دابا اسماء؟ خالد اسمح لي عافاك، مسح فيا، انا والله ما بايدي شي حاجة، انا ما درت والو في هادشي كله. تسمح لي اش غندير به؟ نقول لك واحد الحاجة بيني وبينك، والله شي درت على وجهي، ماشي خوك باغي يشوف معايا الاخر، يا غنصيفطو الروضة يا غنصيفطو للحبس، جوج حوايج. ودابا الا صيفطتي الروضة غتمشي للحبس. دابا يا راهي غير على قبلي وعلى وجه ماما عافاك. هو راه هو ما راهاش داير فيها زعما طاقية واعر، زعما كيخاف عليك، راه ماشي الخوف بحال هكا، وكان بعقله غيجي وغيدوي وغيفهم. حنا راه كاع رجال. ملي كنت كنعاود لك عليه ما كنتيش كتفهمني، ملي كنت كنقول لك راه خويا قبيح، راه خويا كذا، راه خويا كذا، ما كنتيش كتفهمني. ما صحبش ليا بحال هاد النوعية، صحب ليا شي واحد واخا هكا معاك غيدوي كذا، بصح هو قال لي مزروب. انت راه حمق، راه مسطي، راه ما عندوش العقل. اسماء الا هو حمق انا راه حمق عليه، راه كنراعي هذا بوجهك. صافي دير على قبلي، دير بوجهي صافي. وجهي مشى. وانا باغا كيما كنتي انت، واخا يكون وجهك مشى ولا يبقى. عرفتي شحال طلبوا ليا باش نصاوب هذا الشيء؟ راه 2.5 مليون بنت الناس. عرفتي اش غادي دير؟ انا غنجمعها ونعطيها لك ودير العملية. تجمعي راسك بزيف في حياتي، بقاي تسطي عليا، اش عندك باش غتجمعي؟ اسماء غنتسلف ولا شي حاجة، المهم دير انت العملية. ساي عليا الله يرحم لك الوالدين، تنشوفوا شنو غنديروا في هاد الحريره. صافي عافاك يا خالد، اسمح لي على وجهي ولا وجه ماما، عافاك صافي ديرني بحال انا اللي غلطت معاك. على وجهك قسما بالله العلي العظيم حتى كان غيشوف معايا الاخر، حيت انا ما تسرطاش ليا، مابقاش النعاس كيجيني على هادشي اللي دار. حسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ فيه الحق في نهار اليوم. يلاه كان قادو السيد في ما عرفتوش حياته. منين يخرج ليا، هاد السيد ما عرفتوش منين يخرج ليا من الجنب، قهرني في صحتي وفي حياتي. يا ربي طير وتجيب لي شي حاجة باش يتلها يا ربي. خاصنا شي حل معاه حتى امتى؟ ها هو اليوم وقف علينا ضرب، زيدي المرة الجاية. مشكلات والله الا مشكل. وصافي دابا ما دير في بالك حتى شي حاجة. غسل وجهي. يلا شوف لك هاد الصلقوطه شنو دار، الله ياخذ فيه الحق. الو واشي دوز عندي خذ اللعيبة. مالك اصاحبي ومالك عم مقلق ديما مقلق ومغوبش، وفي ما نخرج معاك انا بغيك غير تشوف فيا وتضحك وانت والو غير كتخنزر. منال سمعيني، خاصني 4000 ريال، غتدبري لي عليها ولا شنو؟ شي اللي ما غنجيب لك 4000 ريال، انت عارفني انا ما خدامه ما والو، لا خدمة لا ردمه. دابا انا ما نستاهلش 4000. ماشي ما تستاهلش، انت راه تستاهل حياتي كاملة، ولو عندي راه ما نعطلش عليك، ولكن راه ما عنديش من نجيبها، راه ما خدامه ما والو، كون كنت خدامه ماشي مشكل. شوفي امك ولا شي لعيبة. ماما راه قهرتها، ماما راه قهرتها، كل مرة اري ليا 100 اري ليا 200 اري ليا مرة اري ليا 200، راه عيات حتى هي. شنو دابا حبيبه تكبري فيا 4000؟ دابا هاد 4000 هادي شنو كتسوى عندي انا؟ كتسوى والو بطبيعة الحال. وي لا صوفيتيني دابا انت عارفاني انا ما خدامش وما عنديش، عندي واحد ال plan ضروري خاصني نخدم. واخا انا غادي نشوف ماما، انا ناخذها لك من عند ماما، وصافي انا غناخذها لك من عند ماما. دابا صافي يلا نمشيو نجلسو في شي بلاصة نهضروا شوية بعيد على هذا الموضوع ديال الفلوس وهذا الموضوع. راه مزروب، راه عندي plan تنقول لك كنتي كتقول لي انا خرج، فين غنمشيو نجلسو في هاد البلاصة هادي؟ الله يهديك. واش انا فيما نهضر معاك تجي تقول لي انا راني مزروب، فيما نهضر معاك تجي تقول لي انا راه عندي غرض تالين. مصيبة معاك وحق الرب. شنو كنقول لك عندي plan وانت كتقول لي انا نخرجوا، انت ملي كتسمعي مين؟ الله يهديك. انا اش غادي نقول لك، انا ساكته وصابره معاك حتى الاخر ونشوفوا هادشي فين غادي يوصل. واخا هادشي راه ما حبيبي، انا ما عجبنيش. كنبغيش نبدا نتناقر معاك وانت انا ما عارفاني كنتناقرش الجيلالي، انا ما كنتناقرش، انا غير كنتناقش معاك. واش حتى الهضرة وليتي كتحسبها تناقير؟ حتى انا الله من حقي، الخاطر ما بقى عندي وحق الله، ولكن راه خلي من على الله حقي، وصافي. راه من حقي انا انني ندوز معاك وقيته، من حقي نمشي انا وياك نجلسوا في شي بلاصة ونضحكوا ونشطوا، ماشي نبقى هكا كنشوفك بحال مسخر. حبيبه شي هادشي كامل غنعوضو لك، ثقي بيا. دابا شنو هو واخا. تقضي ليا l'affaire؟ واخا انا غادي نطلع للدار ونهبط لك يلا سير انا غنتسناك. ويلا بعدا وصلني للدار. صافي سيري انا غنتسناك، الله يهديك. مانو فين عشير؟ عضك عضك وعضك صافي صاحبي وعضك والله يحفظك. عشير بقى شي واحد. هادي ما ثمن ديال نص، ما ثمن ديال واحد، وما تكون صاحبي تعرض علينا. واه الجيل الله يهديك اصاحبي. انا نجيب لك اصاحبي. وانا ماشي غنجيب لك، هي غتجيب ليا. تعدى ليا بزاف باش جابت ليا الفلوس اصاحبي. شتا ابراهيم هو اللي بغا. الله يعفو عليك. ما الناس العالم والو، واحد كنشم فيه انا. وسير اصاحبي الله يحفظك. الله يعفو عليك عشير، الله يحشمو معاك. لا لا ماشي بساهل. خويا نشوف. والله يحفظك يا شيخ. سير شمو في كلشي مورا شي عضك. ما الوقت صاحبي ماشي خونا انت، والله يحفظك اصاحبي. يلا صافي سير عشير ان شاء الله. بليناك تجي تشم معانا، جيب سير اصاحبي حنا جينا بليناك. تعطلت عليك. فين؟ ça va؟ الله يحفظك. مالك؟ البارح كنت سكران وهرست pare-brise. ويلي. هذيك العربية خلاها الله وصافي. ويلي ويلي ويلي، ايه شنو درتي دابا؟ مشيت عند الوالدة ما عقلاتش عليا. بزاف ما غتعقلش عليك انت، مشكلة كل مرة بار. مصيبة. pare-brise دايرة 36000. شنو غدير دابا؟ قنفت والله الا قنفت. دابا راه دابا لما خلصتهاش راه غادي غيديوني. واش انت حماقيتي ولا مالك؟ وانت زيدها بالبليه، وملي كتشرب كتولي داير الفضايح. تالين هاد الشيء الجلالي تالين. هي دابا غتولي داخل الحبس. اش انا كنقول لك مشكل وانت كتقولي لي كتنصحي فيا، الله يهديك. راه انا حيت هاد خاصني دابا الهضرة ديما، نفاريها. راه حيت هاد الهضرة ديما كنقولها لك، راه ديما كنقول لك اجي راه شنو غطيح في شي مشكل. صافي جمع راسك نعس الشيطان وانت والو ما كاينش هنايا. دابا شنو غديري معاها؟ تعاونيني ولا لا؟ ولا تبقاي دابا تزيديني بهاد الهضرة الخاويه؟ واخا جلالي دابا شنو المطلوب مني باش نعاونك؟ دابا الا ما عاونتينيش راه غيديوني للحبس، هذا هو الشيء اللي كاين. شنو دابا المطلوب مني اجلالي؟ كنتي غتعاونيني هادي، ما كنتيش تعاونيني راه غيديوني للحبس. دابا شنو المطلوب مني؟ انا بغيت نعاونك، انا غادي نعاونك. اشنو المطلوب مني انا دابا شوفي باش لي نعاونك؟ الفلوس. كنقول لك انا خاصني فلوس، كتقول لي شنو المطلوب مني؟ شحال خاصك؟ راه قلنا لك ال pare-brise ديال 36000. غنجيب انا 36000 ريال دابا. شوفي شكون اللي ما كنتيش غيعطيني؟ غتعاونيني؟ واش انا كنتناقش معاك وانت كلمة جوج كتقمع فيا؟ دابا راه مرضتيني بهاد الهضرة ديالك، يعني واش غتعاونيني ولا لا؟ راه خصني نفكر حتى انا كيفاش غنعاونك، خصني نفكر ملي غنجيب هاد الفلوس. واش انا ملي حاطاهم في الدار غنطلع نهبطهم ونهبط؟ شي صاحبتك شي كدا شي لعيبة تسل فيها نرجع لك، ثقي بي والله تنرجع لك. مشكلة هادي. اي والله حاجة بغا يحبك تمشي للحبس. اكيد ما بغيكش تمشي للحبس. وصافي انا غادي نفكر شنو غادي ندير. الله يحفظك ليا حبيبي، صافي سير الله يخليك ليا. صافي واخا. يلا سيري واخا. تنشوف. يلا انا غنطلع باش ما كنرد. ماما. انا بنتي. عافاك كنطلبك واحد الطليبه. مالك؟ ما محتاجه شي فلوس ضروري. علاش بنيتي محتاجه؟ وزيدوني الله هزيتي ليا تاني فلوس. هادوك الفلوس اللي هزيتهم لك ماما راه سلفتهم لصاحبتي، راه غتردهم ليا، غنردهم لك. هادوك غير صاحبتي مسكينه باها في السبيطار، وهاد الفلوس غادي سميتو هي نفسها صاحبتي. ياك باها مسكين خصو واحد الدواء urgent وكترد ليا مسكينه هذيك وخيرها صافي. ودات لك هادو بنيتي باش لا، لا. نعطيوها ثاني. غتردهم ليا ماما، والله حتى تردهم ليا هاد الشهر، غتردهم ليا هادي، كوني متاكدة منها. صافي. ماشي شي حاجة كثيرة ماما، عافاك اللي عندك عطية ليا، انا نسلفها باش نشري با الدواء، عرفتي باها مسكين. ديما اللي يجي يبقى يضحك عليك بحال الكل، يجي يقول لك سلفيني، يجي يقول لك سلفيني، عارفاها ما كيردوش لك. لا لا. انت كتبقاي تعامي، خليتك بنيتي تا نهار اللي تكتشفي داكشي اللي بغيتي من البنات عسير. ماما لا لا والله ما ترد عندك ليا. زهر. ماما ترد ليا ماما، عطيني ماشي ماما. مشكل. خير مسكين باها، عرفتي حالته كيدير ال chimio. الله يستر، مسكين، ماما الله يشفيه. عرفتي داك الله يستر السرطان داع عليه في الذات كلها مسكين. مسكين. فهمتي، بقات فيا صاحبتي، وصاحبتي ديال شحال من عام هادي. ايوا شنو نقول لك بنيتي، ما كاين ما يتقال، سبيل الله تبعيني، انا غادا نعطيك داكشي اللي عندي، انا غادا نعطيه. صافي يا ماما، شكرا. يا ربي. يا ربي يا ربي تسمح لي في طريقة الجيران ولا تنكذب على ماما، يا ربي تسمح لي. اسمع، سمعي سمعي، شوفي شنو لقيت في سروال الجيل اللي بغيت نصبنو. امي هذا راه كوكايين. كيفاش كوكايين؟ وهادشي اللي كاين، هذا كوكايين امي. داك الكوكايين اللي كنتفرجوا في التلفازه فاش كتقول لي يا لالا. ويلي على ولد. عرفتي شحال كيتباع الغرام هذا؟ شحال؟ وراه شي 1500 درهم، 30000 ريال لهذا الغرام هذا. ولينا شدي. شادين. اي لالا عليها كاع النهار هو داخل بالفلوس خارج بالفلوس، ما كتقدو لا 200 لا 300. وعرفتي انا اش كيدير لي بنتي فتح الفلوس؟ وراه كيجي عندك انت ياخذ من عندك، وكيجي عندي انا ياخذ عندي، ويجقر مع الدراري في الدرب ويمشي يشري هاد حتى الشويه. كيجي ياخذ من حتى انا عندك. كيجي ياخذ عندي، كيدخلني بالفلوس ويخرجني بالفلوس. تخيلي انا امي الا بغيت نخرج من الزنقة خصني نعطيه 100 درهم ولا 300 درهم. وانا سنة 300 درهم قال غادي ياخذ شي تويشات يقلب فيهم البيع ويدير وطلع حرام من فعلو. يا امي. دابا هادو واعر الا لقاو عند الانسان. هو شدي عليا امي، هذا راه فيه الحبس. هاولي على الحبس. ويلي هذا راه فيه السنوات ديال الحبس، هذا راه الغرق، ماشي على الحبس، هذا الغرق. ولي على ود الحرام من فعلو. امي انا غادا نمشي نخرج، دوزي بخير. في غادا. خليني انايا منك. وتخلي لي انا هادشي هنايا. وانا مالي امي وتعطي لي انا ايش؟ دوني البوليس سير بعدي مني. ولي على ود الحرام من فعلو. حيد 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 حيد. الوليدة. واحد السروال نايك كحل. دورته في الماكينة، كيدور في الماكينة. ناري. علاش ناري؟ مالو ما السروال كتاكل؟ تشاوري معايا امي. كيفاش نتشاور معاك؟ زيد كمل حسابي معاك ولا خر زيد. فيها واحد اللعيبة سميتو دي واحد البلاستيكه ديال واحد التليفون، عرفتي راه فيها واحد بحال الفيشر. شو غتبقى هي هادي؟ الله الوالدة والله ما ديالي الوالدة بالله. وشنو هو هذا؟ الوالدة راه ديال واحد الدري وانت صاحبي. شنو هو هذا؟ شنو هو؟ لا داك راه سميتو داك واحد ال produit كنديروه للتليفونات، كنمسحو به l'écran. الوالدة راه ديال الدري واش تلعب مع دي كرونو. ها هذا ماشي هو هذا البلو، هذا ماشي هو هذا البلو اللي عاد نهار تستبصر مني. مني ما تحلتش. تحلت انا غنفرط. الله يرحمك امي. لك الكابينه الكابينه ولد الحرام من فعلو. ويلي على ولد الحرام خاصني ويلي ويلي فلوسي فين مشاو؟ ويلي على ولد الحرام ويلي ويلي وتعيش. ما نور تعامل معايا، انت عارفني اخويا ما عنديش، والقضية راه بحال هكا اخويا. حتى الوالدة اخويا اللي كتفورني عليا مبقاتش باغا تعطيني، الدريه حتى هي قجرت عليها خويا دريه. والله اخويا ما عندي منين نجيبها. انا اش ندير لك؟ الله يرحم لك الوالدين. واش عارف بشحال غرام كيتقام عليا انا؟ انا عارف اخويا، ولكن كي غندير اخويا؟ نمشي وسير نشفر. تخدم، دير سير تشفر، دير شنو كاين حل. ما هو اخويا؟ وغنعطيك غريم غتشم. توصل لي السلعة. نوصلها لك اخويا، ها وريني مشي اي واحد نمشي نوصل ليه. صافي عول عليا. رجوله. صافي ها غنمشي. السلعة تلحق المولا غريم ديالك. صافي كون هاني انا معاك اخويا ماما. شنو ندير لهم والدي؟ غنعطيك في غديهم. هاز ما تليفون. عندي شي. تلقاه في واتساب. صافي. مزيانه. وصل لي السلعة حيت السنة عرفونيش انا اللي كنعطيك السلعة. صافي ما نور الرجولة صاحبي، كون هاني يا صاحبي. يلا سير عشي. سير الله يحفظك ليا اخويا. شدوك البوليس تعرفني. تلا صافي كون يلا هاني يا سير. صاحبي الله يحفظك. عشيري راه qualité مزيانه، خليني من داك الزبل الضربة كنقول لك شوف لا فوفو. انا السباليه عشيري. هادي اخويا 500 درهم. بزاف. خويا خليني من ديك الزبل ديال 400 درهم، شوف على حسابي. سلعه نقية كناخذها ب 400 درهم. وكنقول لك الفوفو صاحبي راه قشور هادي، خليني من هذاك الشيء ديال 400 درهم تحسبها ليا مرحبا. صاحبي. ال client ديالك انايا. خلي من هذيك اللي كيبيعوا لكم عوازه، هادي راه كنقول لك النقعه. صافي 400 درهم. عشيري لا خويا راه حيت مولا عشيري حاسبه لي انا اجيك رابح فيها 1000 ريال، حاسبه لي ب 45. مرة اخرى مرة. لا لا عشيري لا بالرجوله خويا ما عندكش خمسة الورقات. شوف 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 شوف، راه خونا كيعطي شي راه ما عطاش. ها بالصحة اخويا بلا ما نبقى نزيد معاك في الهضرة. ماشي سلعه ديال اخويا فهمني يا صاحبي. شوف راه الا سربي سربي سربي. عكس كندوي معاه فهمني. شدني هذوك. والله الا شوف الشاف. صافي راح. هذا ماشي ديالي ماشي ديالي. عرفت ماشي ديالي. والله ما ديالي الشاف. ما عرفت ماشي ديالي، راه شفتو هرب. اجي اجي وقف صافي. والله ما ديالي الشاف الله يرحم الوالدين. صافي اجي معانا وغندير. راه الشي هذاك اللي هرب هو. راه هو والله الا انا. يلاه معانا يلاه معانا ويكون خير الشاف. طلع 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 زيد طلع طلع طلع. والله ما ديالي الشاف. ودي اطلع. انا نطلع معاك الشاف، انا نطلع معاك. يلا طلع. انا نطلع معاك. هادشي وليتي باغي وصافي طلع يلا طلع. سخفتينا غنسخفوك. سير. الشاف غنتفاهم والله ما انا ديالي. تنهي ونتفاهم. الله يرحم هادو ديالي انا. والله ما ديالي الشاف. انا اللي كندير. قسما بالله ما ديالهم. سكت سكت. هذا ال dossier ديال كمال روبي. ديه السي جوهري نقول ليه يا عمر يا اخوان يقدموا ان شاء الله هو السي جوهري. الشاف والله ما ديالي الشاف. زيد. والله ما ديالي الشاف. صافي زيد نشكر لكم. هضر بزاف. والله ما ديالي الشاف. غير زيد هضر. نهار كبير هذا السجل. سجل قولي هادشي ديالي. والله ما ديالي الشاف هذا ظلمتوني. عرفت ظلمت، جبدتو من جيبي وقلت لك ديالك. واحد الدري خلاهم عندي ولكن ما عرفتش شنو هما الشاف. والله ما عرفتش شنو هما. جلال نقول لك واحد الكلمة. سيمانه وحنا مراقبينك وبلا ما تجبد لك واحد المخاطر الرجعية هنايا. اسمعني نقول لك واحد الكلمة. غتجينا من الاخر غنتعاملوا معاك، ما بغيتيش راه غنديروا داكشي اللي تيقولنا راه يوصل. يلا طرج. يلا مرحبا يلا قول اش عندك. شوف كاع التحركات ديالك عندك. ولا قلت لك تصرفوني. ان شاء الله نصرفوهم ان شاء الله. الشاف دابا واحد خونا معنا مبلي بهذا الشيء قال لي انت شوف تخدم معايا تبدا توصل لي السلعة ونعطيك غرام تبدا تشمو. غرام كل نهار. كل نهار الشاف. وانا شكون هو؟ انتم الا قلتو لكم ما تقولوش لي راه قال لك ولا شي. نقول لك شكون هو؟ ما نقولوش لك هذا. اش يقولوا ليه مانور. مانور؟ مانور راه كيسكن في الحفرة. مانور ديال الحفرة. الشاف والشاف هو راه كي انتم تبقى بيناتنا الشاف. واحد السيد هو اللي كيجيب ليه السلعة وقال لي كيقولوا ليه ما نعرفوا راس الحرب حنا شكون هو. اش كيقولوا لي؟ كيقولوا ليه تنقول دغيا تنقول لنا دغيا. كيقولوا ليه العزاوي هو اللي كيجيب ليه السلعة. وانا الشاف الله يرحم لك الوالدين انا هذا ما ديال مانور. الشاف ما حافظهاش. ها؟ تجبد لنا النمرة ديالو. لا جبدت. ما حافظهاش. والله ما حافظهاش. ملي كتسالي لك السلعة كي كدير تمشي تجيبها من عندك. انا المشكل التليفون ما هزوش معايا بعته. ماشي التليفون. هو باش ما بغيتيش ترجلها. الشاف والله ما بغيتيش تخرج غدا. واش بغيتي تخرج غدا؟ اقسم بالله الشاف الا بعت التليفون. وعطينا النمرة ديالو. ما حافظهاش والله ما حافظهاش. فين كيكون؟ انا كنتلاقى معاه حدا السويقه كيعطيني اللعيبات صافي هو كيمشي بالليل كنتلاقى معاه حدا دارو كنعطيه الفلوس صافي كيعطيني غرام كنطلع نشمو صافي كنمشي بحال شي الناس. شوف غتهبطو وغتمشي للارشيف وغتشوف هادو سوابق الماما. فين مسدود الشيخ؟ كان مسدود على الحشيش. سير جبد لي التصويره ديالو يلا نمشيو نشوفو على تاني. الشاف غنخرج ياك. لا كنتي ما كتكذبش. الله يرحم الوالدين. والو تسير صافي. شكرا الشاف. يلا سير سير. مكواني وكي غادا ندير. مكواني وكي غادا ندير. مالك امي؟ حبيبتي. الله يا ربي. حبيبتي. كاين شي اخبار؟ ها؟ كاين شي اخبار؟ اويلي ياك تشد، ياك تشد. مشيت للقهوة اللي قلتي لي كيعمر فيها، ياك سولت هذاك السربي ولا ما عرفت شنو هو. شد. هاي ها لاله، هاي هاد لاله كان بارك ما عليه ما بيه، شاف البوليس هرب، تبعوه شدوه في داكشي اللي كنتي قلتي لي شحال هادي وانا كدبتك، هذاك الشيء اللي بيض. قولي la drogue اختي، سميتها la drogue. هي la drogue، حنا وصلنا la drogue. ايوا اختي. هي حنا ولينا ميريكان. إيه. ولينا مافيا هنا ما عرفتش ميريكان. أختي. ايوا علم الله شحال غيضربوه من عام صاحبي، غيضربوه بالشهوره، غيكسلوا معاه دابا كيفاش الاعوام. ما علاش كيفاش الاعوام والشهوره؟ على ما داكشي خايبة واعر. خايب كاع مالو ماشي خايب، واش انت من نيتك؟ والله الا قالت لك واش خايب تسطيتي. الله يا بنيتي، داكشي راه ممنوع، هذاك الشيء الله داكشي راه ما كيتسامحوش فيه. كيسامحوش فيه. الله يا بنيتي الله، شكون اللي غيجي يهوسني، شكون اللي غادي يجي يونسني؟ وصافي نيت امي، راه تا هو كان داير لينا على المشاكل. ياك بنيتي ياك. وهانتي بيني وبينك امي، بيني وبينك ما كانش داير لينا على الصداعات والمشاكل، ما كانش كيدخلني بالعصا ويخرجني بالعصا وبالهرم هكا. مصلحتك، وداير لك الهبة في الزنقة، وداير لك الهبة في الدار، وداير لك الهبة. يا قلتي مصلحتي، على اللي كيدخل اختو ب 100 درهم ويخرجها ب 100 درهم مصلحتها. شوفي قلت عقله دابا جيني مرة جيني مصلحتك، مرة قلت عقله. تيخدم. ها هو خدم، يلاه شدي انت اللي غتخدمي دابا، غتولي غاده جاية ديري في القفات. شنو عاجبك كتموتي عليه، كتموتي على ولدك. ولدي اختي، ولدي وكبت تزيد، هاولي مني انا جايباها اختي ولا ليحه ولا لاقياها اختي، ولدي اللي دارها، ولدي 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 ولدي. ولدك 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 ولدي دابا ولدك ولدك ولدك. سير. انا غنمشي نطلب عليه البوليس، انا غنطيح على الرجلين ونعنق ونبوس وكلشي ونخرجوه ليا. ها انت وانا، ها انت تانا وهنا الا خرجوه، ها انت وانا. وصاحبي راسك غادا طلبي الجيران ولا ولا المخزن ما معاش اللعب. صاحبي راسك غطلبي وترغبي ويخرجوه. اش غديري؟ ما تشفيش، عرفتي اش غديري؟ عطوني تخلطي ليا دولي برا راها كاينه في المجر وعتقيني بها. هادشي اللي نطلب منك، وزمي داك الدرقوش، زمي داك الفم. يلا دابا خواتك الدار، خرجوا قسمه ودخلوا قسمه. ها سيري سيري وليدي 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 وليدي. تا بنادم انت كيدبر لك بنادم في المونتي فابور. ها وكان مالك؟ تا واحد الميخي شحال هو كيطير عليا، طردكتو دابا ولينا حنا داخلين هنايا. انت شنو هو هادشي؟ باش طردك شي تخرج العينين. طردك تخرج العينين ولا كيخرج العينين؟ ها هو فين وصلنا تخرج العين. عرفتي شي ضربه خايبة؟ تشكون ليه عقل؟ سيجارة سيجارة الله يعفو. سيجارة سيجارة والسمسار الله. والله basta كانت الكاشو. السلام عليكم الرجال. وعليكم السلام. ودي هاتك انا ولد عائلة خوت، ولينا خويا واحد خونا دخلنا القالب ديال البيضة، تبريت بها خويا وليت كنمشي عنده، ولا مدخلنا القالب قال لك ها انت بيع وانا نخلي لك قريب. تا ولا طايرين علينا موالين الوقت، حنا بقينا راسنا دابا هنا في الجيو. انا كرا شي وليد انا صاحبي شاد الزبالة ديال الحبس. دابا بغيت نسولكم الدراري ما ديروش مني قلة الصواب. دابا قالوا لي قول لنا زعما قول لنا ما عند من كتاخذ، شكون كيعطيك السلعة. دابا انا قلت لهم غنتفاهم معاكم ونقول لكم، قال انا قلت لنا غادي نطلقوك. بغا يقول لك انا وقلت لهم زعما خونا يطلقوني خالتي لهنايا وغادي تشطر. حنا بالبرد ما كاينش كاينش الهضرة هو تبان ديالو ما كاينش 5 سنين. جداني اخويا هادشي، جداني اخويا. راك بخير اخويا في دارنا واكل شارب. احشي وش المهم هاهي فيا تقول لي امي ما دير والو، ريح كلشي موجود. ها انت شنو دابا يا ربي؟ خويا ما نقولش لك عشيري النيف اخويا الزبالة ديال الحبس. حدبش ياك عشتي دابا على شحال تقريبا شحال؟ ترى 5 سنين اصاحبي شي يقول لي 5 سنين. 5 سنين. شحال شدو عندك عشيري شحال؟ شدو عندي 4 الكموسات. ضربه في 4. ضربه في 4. ما تخلعونيش. 12 عام. وي والله ما نكذبش. 12 عام خويا، واش كديروا من نيتكم؟ 4 غرام ولا غرام 5 سنين اصاحبي. استاهل. جيب لك 100 غرام باش تدخل الغرام باش تحسن. انا لا نصدع. انا هادشي كاع الله يعفو لك السي مصطفى. والوال عمو الشيخ الله يرحم الوالدين. كاينه المكالمة. الله يرحم الوالدين. المكالمة ماشي. بزاف هادشي. مازال ديال العشية اللي كيجي مع 9 رجوله تيجي وعطاك شي مكالمة. هذا راه حباس. طيب شي شاوين الله يصبرك. هادشي بلاتي. السلام عليكم. وعليكم السلام بنتي. كي دايرة خالتي؟ لاباس. سمحي لي خالتي على الجيه. ماما بنتي. انا بغيت نسولك خالتي غير على الجلالي، واش كاين طاريه ليه شي حاجة؟ شكون انت بنتي؟ انا خالتي صديقته. صديقه ديالو؟ كنعيط ليه دابا ما كيجاوبنيش وتليفونو طافي، ما عرفتش ما طاريه ليه شي حاجة. ولا انت ما عرفتش شنو طرا ليه بنتي بحكم بانك صديقته زعما؟ لا انا ما بقيتش شفتو دابا شي 3 ايام، كنصوني ليه ما كيجاوبش، كنعيط ليه ما كيجاوبش، تليفونو طافي، كنصيفط ليه message ما كيقراهمش. تخلعت قلت لك كون طاريه ليه الله يستر شي حاجة، وسمحي لي وجيت دقيت باش لا نشوف واش مرحبا طاري. بنتي. لا بني هانيه بنيتي. واش غنقول لك بنيتي، جلالي دارها بيدو. شنو دار؟ دارها بيدو بنيتي، جلالي راه مشدود. ويلي والله بنيتي مشدود. انت تشد. شنو دابا البنيت اصلا 3 ايام بنتي. خالتي على تشد هادشي ايه كيفاش تطرا؟ ما عرفت بنيتي كانت شي حمله ولا ما عرفت شنو هو، كان هو قالوا لي انا ما كنتش معاهم، قال لك جاي طالع للدار تبعوا الدراري البوليس ولا ما عرفت هو اللي شاف البوليس وهرب. المهم مني وقفوا داك الشيء قلبوه لقاو عنده داك الزبل ديك اللي كيقولوا ليها بيضة كتشم ولا ما عرفت شنو. صافي انا راه ما على بالي والو، انايا مع الليل ما على بالي والو، انا تا الغدي كنقول خصو عيطي لي عيطي لي، كتقول لي ماما راه التليفون طافي، قلت انا راه واقيلا تعطل عاد شي صاحبو، حتى الغد عاد جاو الدراري ولا الدب عاد قالوها ليا. خالتي ولدك راه غيسطيني يا خالتي. خالتي راني عييت معاه، راني محاربة معاه ديما، راه ديك النهار عاوتاني كان غيتشد وقزيت فلوس من دارنا وهبطتهم ليه وفاسرتها عليه. خالتي راه بزاف هادشي. والله بنيتي اش غنقول لك، تخليني الله الا داك الدري، عرفتي اش غنقول لك، كي كان داك الدري راني عارفاها خالتي. مازال ما غتعرفيش في الاول مني مات باه هو الله والله هو الله والله خرج ليا الزناقي تعلم ليا البلية، باغي يعيط شاد باغي يعيط الدار، باغي كنت تشوفي اش داير مع اختو في الدار. ما نقولش لك داك الدري كنتي تحطيه بحال المسند ما يتحركش الا ما حركتيه اش انت. غنديرو خالتي؟ راه خصنا نديرو شي حل. نوضي يلاه معايا نمشيو للكوميساريه. لا راه هضرت مع واحد جارنا المحامي، راه هو اللي غادي يدخل بعدا كينا يشوف اش خالتي ما نبقاوش جالسين، سيري لبسي جلابيتك، انا مزوقه فيك وزيدي يلاه معايا نمشيو للكوميساريه. بنيتي راني هضرت لك قلت لك راه المحامي غادي يوقف معايا. وعطيناش من الكوميساريه كان نمشي نقلب عليه. عارف la pêche. صافي انا عارف la pêche. الله يعاونك. ردي بالك صافي بنيتي. خالتي كوني هانيه. وجي عندي. والله جي عندي غنمشي نشوف اش كاين مرحبا ونرجع بيك. عندك. جي عندي. شوف عاد هي عندها العقل. يلا واش غنقول لك الجلالي، حتى اللي درتيها بيدك، حتى اللي درتيها بيدك اوليدي ما عندي ما ندير. قدامهم نخلي على الله بصح. الوالد مسكين ديما تيبقى يطيح عليا البال يا صاحبي، غنتفكرو صاحبي كنبقى مرض يا صاحبي. غنتفكرو شي مرات. هاك. لا صاحبي. غنتفكر حتى شي واحد. لا صاحبي ما عنديش مع هادشي يا صاحبي. شكون اللي عنده مع هادشي؟ انا ما كانش عندي ولا هادشي. وراه ديك جربت. دابا الا شميت غن زعما ننسى. فوق غتبقى تشوف حتى شي واحد، غتولي عايش في واحد العالم اخر. عرفتي شنو؟ قالت لك واحد سطح فيه جوج كيضربو حتى شي واحد. بداية موفقة. شم صافي. كيطلع حتى لهنا. طلع معاك من ما لا شيء. هادي الساكنة. شوية شوية. جاش نحس قلبي شي زداع صاحبي. راه فينا هو دابا العالم اللي كنتي ساكن فيه. اش غدير عشيري؟ نوض تكاك شوية اشرب في الماء. سير عشيري. عشيري تعاوني في روحي. سير هادي الساكنة انا عليك. جا السطورة في السطار كنضربو تا انا اللي كنشم ديما. تا راه بداية موفقة، غدا غتولي تجي عندي وتعاودتي ولا غتبيع الورد وغتبيع صندالك ما تبقاش تكسب. وي تاجي وشمس طالع عليا القيامة. وليدي وليدي، والله الا شنو نقول لك، تهنيت. وليدي وليدي. دابا عاد الراحة لكم انا مزيان. ياك ما حشمتي ما راعيتي، ها شفي في خوك، ها عاد ارتاحيتي. اش من راحة؟ هو اللي ظلم والبادي اظلم. اش من ظلم؟ دابا تولديهم وتعرفي بحق كبدتهم. خويا عمرني في حياتي ما شفت منه الخير، ملي عقلت على راسي وخويا كيعاملني خايب، خويا كيضربني، خويا كينصب عليا، خويا كيدي ليا فلوسي، داير عليا داكشي ديال هتلر، داير عليا الديكتاتوريه. حتى من الراجل اللي كنبغيها عباد الله، اللي اختي كان غيتزوج بيا مشى خسر ليا وجهه. ايه خسر ليا وجهه وطنيكم من هنا حتى لهنا. الراجل مسكين دار غير على قبل وجهي، اما كون غرقوا كون عطاو 10 سنين. تا هي خفيفة، تا هي طير وتنزل، تا هي مع السيد، خليها عاد يجي يخطبها بعدا كاينه، ولا شافها معاه يشوف معاه. ولدي عنده النفس، ولدي راجل، ولدي عنده النفس وعنده راجل. دابا انت الرجله عندك غير بانه يضرب هذا ويخسر وجه هذا ديال الرجله. وسير بنيتي تشوفي الرجالة كيفاش دايرين. هذيك الرجله بعد مني، الله يغرق لك الشقف، الله يغرق لك الشقف. صافي خالتي الله يرحمك وليدي. ولدي احسن دري، انا اللي عارفه وانا اللي والده. ولدي ما كانش بحال هكا. ولدي شفت الصدمة ديال با هي اللي خرجت الطريق. خالتي راه ماشي عاد كنعرفو، راه كنعرفو قبل من الموت ديال با، راني عارفه اش كان كيسوى. حتى انا داكشي اللي كان مصبرني عليه وقت كنقول راه ما كانش هكا وخصني نوقف معاه، ولكن راه هضرتي رجع عليها. هي الجيل راه شي نهار غتشد وحتى حد ما غيعتقل، اجلي راه شي نهار غيقتلوك ولا تقتل شي حد. الله يهديك، هو والو ما بغاش يسمع لهضرتي. دابا فين ولينا؟ عامين ونص باش مشدود دابا. بغيت نطلبك طليبه بنيتي، الله يرضي عليك امي، ها العرب بنيتي، واللي يجي يطلي عليا بنيتي، واللي مرة يجي يدفع عليا الباب نشمع ريحته فيك بنيتي، الله يرضي عليك. انت بنيتي راك عارفه الجلالي، واخا هكا كاينه شي واخا قبيح درويش حشوميه ديالو، عندك تفرقوه وتخليها بنيتي، الله يرضي عليك امي. خالتي صبرت عليه وغنبقى صابره. العرب بنيتي، الله يرضي عليك. مسكينه خاصها نسى داكشي اللي دار لها خوها، ها هو كما كنقولوا كاع راه تعاقب. خليك خالتي دابا انا هضرت معاك، الله يرضي عليك. كوني هانيه خالتي، مرة جي عندك تنسي ها العرب بنيتي، كوني هانيه خالتي. وقفي معاها، ما عرفتي هاد الخرجه هادي ولا هاد الشدة، دير لي عقله بنيتي. خالتي وتا انت نهار تكوني غادا دير القفه عيطي لي نجيب لك حتى انا شي حاجة باش نعاون. ربي يخليك بنيتي، الله يعطيك الخير خالتي، الله يصبرك، الله يعطيك الصبر. النهار كامل يا بنيتي ما كليتي ما شربتي ما والو، الله يصبرك. الحكم تا ولاو كيعطلوه يا بنيتي. يا وليدي يا وليدي يا وليدي، وبلاصتك بقات يا حويجاتك شوف فيهم، ها يا وليدي، ها وهي الهاني وهي وليدي. حمد. شكون؟ الوالده. قولها لي يا وليدي، قولها لي، قولها لي. سمحي لي، سمحي لي الوالده، والله الا جاو عيطوا لينا على غفلات. الله يا وليدي والله، وعندك النمرة يا وليدي وعيط لي. ما بغيتش نعذبك، فهمتي؟ جا واحد الدري تا هو كيسكن حدانا هنا في الدرب، جيت انا وياه في الطوموبيل، جابو خويا. على سلامتك. الله يسلمك. كي داير؟ لاباس عليك؟ عارفه راه الحبس هو الحبس، راه بنادم راه عارف. شو وليدي، علاش كنت شدود عليه كنهضر معاك؟ الحيطان. وليدي، ها جربتي داك القنت؟ شفتي داك القنت كي داير؟ ها والله اش الوالدة شنو؟ كتحب بحال داركم. يلا الحمد قول لله. لي، ها هدرت معاك وهدرت معاك وهدرت معاك، وانت اللي في راسك واللي في راسك وليدي. ندمت الوالدة والله. ندمتي؟ ندمت والله. وراه مزيان هذه بعدا كنا تاخذ منها افاده. بعدا الحمد لله ملي شي نقول واحد الحاجه، شي هاد الشدة دارت ليا بزاف ديال وانا غنشوف. يعني وأنا بعدا حيت هذيك غنشوف. البلية، فهمتي؟ دابا غنتبع طريق الله، شي حاجة ديال الرسالة وهادي راه احياني ما بقيتيش عليكم. غتشوفها. احياني تكدار بكم، عاد تبداو تصليو، عاد تفوت صافي، ما تقولش غنعاود. هي اسماء. ها اسماء راه باركه في الصاله. صافي انا ندخل بغيت عندك. نسولك. الله على ديك البنت مانيال، الله على ديك البنت مانيال، زعما كاين وقسما بالله الا خيره ما عمرك ما عارفه تنساه. الوالدة هذيك زعما راه في الشكل. الصراحة. اصلا ملي كانت ديما كتوقف معايا. والله القسم الا بنت الناس، شي بحال هذيك نبيع لها زغب شعري ونجيبها، والله حتى نجيبها. سير سير دخل بعدا، كنا الهضرة كثيرة. ها سير سير. حمدتك يا ربي وشكرتك، اللهم لك الحمد يا ربي. تعفو علي وتعفو على وليدات المسلمين كاملين سيدي ربي يا ربي. شي لذيذة، ما تسلميش على خوك بقى كاعي عليا. شوفي راه ما بقيتش هذاك الجيلالي كنتي كتعرفي، هذاك الجيلالي كان مبلي ديك الساعة وكان عقل وطيش، اما دابا ملي كتب عليا الله هذاك المونشيف، دابا خرجت واحد اخر باغي نبدل حياتي. شوفي انا عارف راسي غلطت معاك وديما كنت كنعاملك خايب. علاش انت كتحكوا عاد كتعطيو الريحة؟ اش فيها كنت بدلتي بلا حبس؟ ضروري توسختي راسك ووسختي dossier ك بالحبس، عاد وليتي انا تبت وليت ظريف. اش فيها كنتي ظريف من الاول واختصرتي على راسك هادشي كله؟ علاش خاصنا تنتمرمدو ونتكرفسو وناكلو العصا عاد نوليو بخير؟ اختي اسماء، راه الموت ديال الوالد كانت عليا صدمة، راه ما تحملتش الموت ديالو. واش الا جا اي واحد يموتوا ليه والديه يدير بحالك راه صافي الدنيا راه غادا تخرب. اشنو ذنب هذاك الدري مسكين دابا اللي خليتي ليه وجهه هكا مشرد؟ واش هاد الهضرة هادي غترد ليه وجهه؟ ولا داك الحبس اللي دوزتي غترد ليه وجهه؟ حتى حاجة ما غادا ترد ليه وجهه. اختي اسماء، انا عارف راسي نادم بشحال من حاجة، ولكن راه شوفي انا ديك الساعة ما كنتش عارف راسي شنو كندير، شحال من واحد غلطت معاه راه خلاه على الله وصافي. اختي اسماء، انا دابا خرجت باغي نصحح الاغلاط ديالي وتبت الله، وباغي نمشي بواحد الطريق زوينة وغتشوفي واحد وجه اخر. اختي اسماء سمحي لي بزاف، والله عارف راسي غلطت معاك. طلب السماحة من الله، اما انا نسمح لك ولا ما نسمحش لك حتى حاجة ما غادا تتبدل. وسير طلب السماحة من داك السيد اللي خسرتي ليه وجهه، ما عرفتش واش غادي يسامحك ولا لا. مسكين حياته دابا ولات عذاب، اللي كيشوفو والمجتمع ما كيرحمش، اللي كيشوفو يقول هذا شمكار، اي واحد كيعايرو بهذيك الضربة اللي في وجهه. واش عارف كمية الالم اللي كيحس بها لداخل ديالو؟ راه اصعب حاجة هي تخسر الواحد وجهه. اختي اسماء سمحي لي بزاف. الوجه راه هو الكرامة ديال الانسان، الوجه راه هو الانسان. سمحي لي، قول الله يسامحك اخويا. جلالي على سلامتك. الله يسلمك. توحشتك. حتى انا توحشت. اش دازت عليا هاد المدة بحال دازت عليا 10 سنين. شوف الله كيدير غير اللي فيها الخير، الحمد لله على كل حال. هاد الشدة هادي بينات لي بزاف ديال الحوايج، الوالدة عاودت لي كلشي، قالت لي بلي كنتي كتسولي فيا. عرفتي كنت بحال شي حنش مقطوع عليا راسو، surtout ما كنقدرش نشوفك لانني ما عنديش شي ورقة بيني وبينك. شوف ديما كنبقى نجي نزور غير خالتي. انا غنعوضك على اي حاجة اللي كنت كنديرها باش قبل ما نتشد. شوف الجلالي، عادي داكشي نساه، ما تبقاش تفكر في الماضي وتبقى تفكر في داكشي اللي خايب، تفكر غير الزوين وتفكر داكشي اللي غيجي زوين من بعد، اما داكشي اللي فات نساه. شوفي، خاصك تعرفي واحد الحاجة، انا ملي مات الوالد دمرت لي حياتي وتلاقيت مع واحد الناس صراحة خرجوا عليا، فهمتيني، ماشي وقفوا معايا، حتى وليت لاقي راسي مبلي كندير ديك البيضة شداني داكشي. صحاب راه ماشي ديما كيكونوا معانا في الحلوة والمرة، صحاب راه بعض المرات ملي كنكونوا طايحين كيعفطوا علينا ويزيدوا يدفنونا ويردوا علينا التراب، ها باش تعرف هاد القضية. المهم سمحي لي بزاف على داكشي اللي دوزت عليه، سامح. ماشي لخاطري والله، انا لقيت راسي في واحد عايش في واحد القوقعة ما يمكنش، خاصني كل نهار خاصني نشم لدرجة انني خاصني الفلوس كل نهار، نمشي عند امي ناخذ، نمشي عند اختي مسكينه تسببت لها في مشكل، وليت مخسر السيد اللي كان باغي يتزوج بها، واحد المشكل صراحة. مسكينه حاقده تعذبات بزاف حتى هي صراحة، كنا تعذبنا ولكن الحمد لله. المهم هو انك ترجع نتايا كيف كنتي قبل. المهم انا راه دويت مع الوالدة، ان شاء الله في اقرب وقت غادي نتزوج ونعوض لك كاع داكشي اللي فات ان شاء الله. صافي يلاه نمشي. نعم. والده. نعم ولدي. فرحانة؟ الحمد لله. ايوا كاع داكشي نهار اللي كبير عندي كاع انا. داكشي اللي دوزت عليك حنا رجعنا لك بالخير. الحمد لله الحمد لله. كي جات هي بنت الناس وبنت الاصل وبين على من وجهها وبنت الخير صراحة. الله يخليك خالتي. شوفي ديري معاك شي حاجة قولي لي انا. كوني هانيه خالتي، غنجيب لك شي tuyau وعطي شي قتله العصا. ماشي tuyau، داكشي تاع القريص القريص القريص. الملحة الملحة خالتي الملحة. الله يخليك بلا ما نوصيك اوليدي. الوالدة شوفي نساي الماضي، نساي داك الجيل راه واعر، ونساي داك الجيل اللي كان ديما منوض الروباله ويجيب غير هدف عليك. دابا انا الحمد لله تزوجت بهاد السيدة، دابا ان شاء الله انا خدام انا باش بخير. عزيزه ليا مني جات عندي هذيك هي باش عزيت عليا. راه المراة امتى كتعرفيها؟ المراة وقت المحنة صافي سالينا. اما المراة اللي توقف معاك في الفرح لا لا وتزيد بحالاتها هذيك راه ما مراة ما والو. لا هذيك غسل عليا ما عمرها كانت مراة. ايوا الوالدة الله يخليك، الله يخليكم لبعضياتكم. امين يا ربي امين. الله يسهل عليكم ابنيتي، الله يسر ليكم. يلا وليدي يلا. حكم عليا زمان العيش مغبون وروحي انتيا، عمري ما ننسى اللي كان مهما يكون في عينيا. من جا وقصدوك انا هربت لي من ايديا. ما تبكيش شي محال طلبوك الحلال، عرسك الليلة الليلة نتمنى لك شحال راحة البال وبلا بيا. ما تبكيش شي محال طلبوك الحلال، عرسك الليلة الليلة نتمنى لك شحال راحة البال وبلا بيا. ما نرقد ما يجيني نوم مسهرني قاع الليل، عيطني بزاف عليا.